باش تسمعوا. اللي راه عينه فيا وما يكتبليش قبل الساعة 12 تاع الليل ما غاديش نرد عليه بعد 12 تاع الليل. اللي ما يكتبليش bonne année ما غاديش نكتب له bonne année. اللي ما يجيش يقول لي كارولي راكي ماشية معايا للسنة الجديده، ما نمشيش معاه للسنة الجديده. والحاضر يعلم الغايب، راهي باقية 15 minutes. اللي راه باغي لي في حياتي يدخلني معاه 2024. ما غادي نجري موراكم، ما غادي ندخلكم، ما غادي نقول لكم bonne année يات. راني قلت bonne année لزوج من الناس ردوها لي bonne année، خاطرش علاه شوية نعزهم. اما الباقي يا تكتبوا لي يا ما نكتبش. وراس بنتي راني كتبت bonne année لزوج من الناس نعزهم. وراس بنتي نسيت الثالث.